Bienvenue au tournoi de FC Projet Foot, tournoi de vétérans. Finale, deuxième quart de finale, la Mimi 1. Le Covid là-bas, et des d'autres. Donc, monsieur, est-ce qu'on peut commencer déjà le premier quart de finale? مراد دائما في نور الدين. نور الدين سي نور الدين. الله لاباس عليك حبيبي تبارك الله ابقى لي ها الشباب ها الشباب ها الكباب هاي هو يضيع هذا ها يلا هاي مرحبا بكم في بروجي فوت تنوا الدورة الرابعة اللي كينظموها عدد من الاخوان المعروفين على الساحة البلجيكية، خصوصا بلدية مولمبيك كما نتكلموا على مراد أقصرين، نتكلموا على كريم الريفي والعديد من الاخوان اللي معروفين على الساحة ديال مولمبيك اللي كيفرموا عديد من اللاعبين شباب اللي اصبحوا لاعبين كبار لعبوا حتى في المنتخب الوطني المغربي. هاد يعني التنوة هذه هي التنوة ديال الفيتيرو اكثر من 35 سنة. مرحبا بكم، ابقوا معنا ما تمشيوش بعيد شوفوا شنو يوقع. C'est une fête aujourd'hui, donc voilà, c'est un tournoi, c'est notre troisième ou quatrième édition de tournoi de FC Projet Foot. Donc vétérans, c'est plus de 35 ans, c'est tous des anciens joueurs qui se rencontrent entre eux, qui viennent, qui s'amusent, qui passent une très bonne journée. Donc on a le stand de barbecue, qui viennent, qui s'amusent, qui mangent un peu, et on va passer une très très belle journée. Donc ici maintenant on a notre première quart de finale, et après demi-finale, et après finale. Et puis voilà, j'espère que ça va bien se passer, Inch'Allah. Voilà. Merci M. Nordin, merci. كريم الريفي من المنظمين هذا الدوري ديال بروجي فوت كاتريم ايديسيون ياك اخي؟ دوزيام كريم تبارك الله عليك باقي الشباب. الحمد لله حنا كنقصروا نيت ودرنا الباربيكيو. من الباربيكيو انا كنلعب مع الدراري ليكيب اللي ولدي دارها ديال ايديكا سي اونيون ديال القراعي من مدينه المحمديه، سي الكارتي ديال المحمديه. دابا باقي نهضروا على المحمديه ودابا كنهضروا على التنوة هذه. الحمد لله دازت كلشي بخير، دابا الدنيا في نهار غادي مخير. الحمد لله دائما التورنوا ديالنا كدوز من اروع ما يكون، فيها كل شيء، فيها الماكله، فيها الشراب، فيها الفراقي، كنعزلوا فراقي، فيها مشروبات ماشي الشراب، مشروبات فهمتي. المهم شويه د لافاتيك دونك هو هذا هو اللي سميتو عليه. 16 ليكيب 16 فرقه وكاع الفراقي اللي هنا معروفين مزيان. وهنا كنشوفوا بان لا ميمي هي اللي في الدومي فينال في الهي والدومي فينال هنايا. يعني سي حاجه كبيره. نعم. وحتى النيفو كان طالع، النيفو طالع بزاف لان الدراري كلشي كويريه وكلشي كيلعب كره، كلشي يلعبوا في نيفو، وكتعرف كنجيبوا فراقي اللي في المستوى. هذا هو شي كلمه للجمهور اللي كيتبعنا. كنشكرهم وكنقول لهم باش دائما يتابعوا فولتير اللي هما اللي يعني السي نور الدين دائما كيساكريفي معنا وكيتهلا فينا ودائما معنا، وكنشكرك نور الدين بزاف. مرحبا، بارك الله فيك. الله يحفظك. الله يحفظك. تبارك الله. خالد العمراني ملقب ايبي، لاعب سابق المنتخب المغربي الشبان، منتخب فريق اتحاد طنجة ايبي. راك في طنجة هنايا. بعدا حاجه وحده كتعجبنا نور الدين اخي ديما حاضر صراحه، هي هذه كتمنى واحد لومبيونس، يعني الا ما كنتيش انت هناك كنكونوا ناعسين بصراحه، هي كنشوفوك كنفيقوا من الناس بصراحه. هي هذه نور الدين تبارك الله عليك، وكنشكروك اخي بزاف. شكرا. الله عمرك. معنا محمد بن زوين. اخي محمد، عمل الحبيب، دابا كتفرج في هذا التورنو فيتيرو، ولكن كتحن الى الحنين القديم. انت السي محمد تنتمي كنت كتلعب كره، ولكن دابا كتسنى امون دوني كتجي واحد الوقت خصك توقف. ودابا كنتفرجوا في هذا الشباب ديالنا، كاين يعني ما شاء الله كاين الشباب يعني المستوى، وللاسف الشديد كان عندهم المستقبل كبير، ولكن في هذه الدوله ما شاء الله عليها في شويه ديال التمييز العنصري ديال كره القدم.
كاينين شي شبان ان شاء الله اليوم واخا فيتيرون عندهم النيفو يلعبوا عادي. دابا هذاك في المثال هذاك السيد المرة 10 هذاك الانسان هو لعب اسبانيا ودوزيام ديفيزيون وجا لهنا ما عطاوه حتى شي عقيبه مع الاسف الشديد. نعم. كاين مثلا ايبي اللي لعب مع المنتخب شبان، كركاري اللي لعب مع المنتخب المغرب داخل القاعه. نعم. كاين اللاعبين كبار. كريم الحارس المرمى ديالنا مسكين ديال كريم في المستوى مع الاسف الشديد. اتونسيون هذا الولد هذا ما شاء الله ولا هذا السيد هذا نمرة 5 لعب معاه في الاطلس. نعم. كاين نيفو مزيان، كاين نيفو مزيان، نيفو عالي. النيفو عالي. لا كاين بلادو يمتع يجي يتفرج يتمتع يشوف. هذاك الشيء حنا كنجيو نتفرجوا ونخبروا علينا شويه. يطلع عليكم هذا. كاين هنا الطلاب جاوا من الكاس الافريقي من اوتريخ. نعم. كان عندهم النيفو تا مزيان الحمد لله. خاي محمد في الوقت ديالكم حتى نتوما كانوا كيجيو الفرق من هولندا والمانيا وفرنسا بحال دابا؟ نعم نعم ياك. نعم كانوا كيجيو نعم سيدي. لعبنا ومشينا سورتو في الفرقه ديالي في الشركه اللي كنت كنخدم فيها انا. نعم. كان عندنا فرقه واعده وكنا مشينا فرنسا وهولندا المانيا اسبانيا عملنا دي سوروا انترناسيونال وجيو الحمد لله شاركنا وغلبنا. جوي لا فينال. Normalement c'est prévu pour avec l'équipe de Star. الولد هذا ما شاء الله والله العظيم هذا ولد الرامبو. بعداه باباه كان كويري ولكن ما عطاولو واحد اوكين شونس. هذا السيد هذا والله الا عنده كره كان في المستوى وباباه كان كويري كبير. الاب ديالي كان صديق ديالي ولعبنا ضد بعضياتنا ولعبنا مع بعضياتنا. واحد الكليكه عاوتاني قديمه هنايا. واحد الحباب. السلام عليكم. ها الشباب. السلام عليكم. السلام عليكم. الشباب. شكون اللي يقدر يهضر؟ شكون اللي غيهضر؟ مشينا. اسمعوني مزيان اش غنقول لكم. هذا ما غنهضرش. تشوف صافي هو اذا هو. الحكم بغداد. سي بغداد لاباس عليك؟ كي دوزت النهار اليوم كي داز كيفاش شفتي النيفو ديال الماتشات اليوم؟ النيفو كاين نيفو مزيان ياك عندنا ولادنا الولاد صغار يطلعوا مزيانين واخا فيتيرون ولكن تبارك الله عليه باقي عندهم في رجلهم باقي عندهم كيكونوا مزيانين. الله يعاونو كراسه كريم عملها التورنوا بهذا الكونفيرمون دابا نزال. نعم الحمد لله. الحمد لله. شكرا خاي باش يخرجوا يفرجوا على راسهم. شكرا خاي بغداد. شكرا بزاف. شكرا بسلام. كريم الله عليك. لاباس عليك؟ مزيان بخير. هاي الشباب. حكم ديال النهائي. كي دوزت النهار اليوم؟ خير العصا تصبح. العصا صبحتينا هنايا. كي شفتي النيفو ديال الموضوع؟ النيفو طالع مزيان. طالع. النيفو طالع. الفيتيرون كثرهم 35 سنه. تبارك الله. وتبارك الله عليهم. لا عندنا شباب بزاف عندنا الشباب. عندنا الشباب. وكل شيء غادي مزيان. كل شيء مزيان. الناس مأدبين مخلقين. كل شيء جاونا الضيوف من هولندا. شكون بحالكم؟ الله الحمد لله. كل شيء جاز مزيان. كل شيء داز مزيان. كل شيء جاز مزيان. الاخوان هما فينا وما حتى هما كيخصك تعمل معاهم شي. حتى هما. شوف بحالهم. تمشيو عندهم تما. ان شاء الله. السلام عليكم. سلام ولا مليح. باش نقول لك مزيان. احنا هنايا في التورنوا حنا كنفجروا شويه وكنتفرجوا في الرياضه وفي الكره عملي وكنفكروا الايام الماضيه ايام التسعينات والالفين ومع نور الدين شقه جينا عنده الاذاعه ديالو عملنا واحد البرنامج تما على هذا الشامبيون اللي كدور هنايا في بروكسل. والحمد لله يعني في هذه الساعه هذه كنشوف انا كلشي مزيان. كتفكرنا في الماضي واخا وقفنا عاود حنا رجعنا ان شاء الله عاوتاني. شكرا بزاف. شكرا
Alors, on va commencer, messieurs. Mimi 2 contre Jeunesse Molenbeek, terrain numéro 1. Mimi 1 contre Narbonne. تبارك الله Samy, هذاك واحد الولد ماركي 83e minute. Ici aussi Pudberg, je me rappelle, pour monter au tour final avec le World. Samy, 83e minute sur le terrain 1, parce qu'il a déchiré. On avait essayé de faire un bon travail avec les jeunes, mais ça a été difficile au niveau financier, alors on a dû arrêter. Parce qu'on devait prendre l'aspect financier au niveau de la famille, c'était pas possible. Mais on a essayé de faire un travail avec eux, un accompagnement. Encore aujourd'hui, alhamdoulilah, on se voit, ils sont farhanés. On a passé de bons moments, ça a été difficile. On a voulu mettre en place un centre de formation avec des clubs pro ici, comme le RWDM, et des jeunes qui sont dans les quartiers et tout ça. Mais c'est compliqué au niveau Ma'awana, c'est très difficile. Tu vois. On a dû gérer ça de façon à deux, le coaching, les réunions fédération, les entraînements, le financement. Et on voulait aussi te remercier à Nordin du contact que tu nous avais fait à l'époque avec Radio Cheikh Café. Voilà, ça ne s'est pas passé, on n'a pas pu avoir le soutien qu'on attendait. Mais alhamdoulilah, tu vois, les jeunes ils ont grandi, ils sont mariés, on est farhan. Et fiya khair ou salam. Alhamdulillah, shukran bzaf. شكرا بزاف. صحة والراحة إن شاء الله تغلبوا. Assalamu alaikum. Très belle journée, très bon tournoi pour la famille, les enfants, les grands, les petits, tout ce qu'il faut, le barbecue. Et franchement, très très bien organisé. Et un grand merci pour les organisateurs, les arbitres et les joueurs, tous ceux qui ont participé. Un grand merci. Inch'Allah, on y sera toujours là, même l'année prochaine et les autres années, Inch'Allah. سعد الله ملي كنتكلموا على مولانبيك ونتكلموا على الفوت هاد الكليكه هذه ديما موجوده ديما فوت هذه ديما بحال اللي قلتي ديما مولنبيك معروفه بواحد المنطقه اللي فيها انشطات وخاصه في كره القدم كل عام وكل سبت من هنا دابا حتى شهر 9 كاين مقابلات ولي تورنوا والحمد لله الاخوان كيجيو من اي مكان لان معروفه مولنبيك وخاصه مسيب الباك كيجيو كتنشطوا الحمد لله. واليوم مع بروجي فوت واحد التورنوا بروجي فوت فيتيران سي كريم اللي معروف كينظم هذا الشيء هذا والحمد لله الاخوان جاو من بروكسل جاو من ايفير جاو من هولندا وحنا الحمد لله في واحد النهار مزيان. لان الناس اللي كتكلم على مولنبيك كتكلم مع الاسف الشديد واحد النظريه ماشي مزيانه ولكن هي واحد كومون اللي فيها بزاف المسائل خاصه كره القدم والانشطه. دابا بحال اليوم الاخوان جاو 3 الفرقات من هولندا باش يشاركوا في هذه المقابله هذه. انشطه مزيانه والحمد لله الاخوان ها كتشوفها كلشي كدوز بالايام. اليوم دازت الحمد لله بكل فرح. دابا يلعبوا لي ديمي فينال ولي فينال والاخوان هي كره القدم كتجمع الناس د قبل والناس اليوم والشباب هذه هي اللي عمري ما تحيد خصوصا هاد الشباب هذو كما كنشوفوا هادو وليداتنا اللي هنايا وليداتنا اللي هنايا كيكبروا في واحد السلام عليكم كيكبروا في واحد النشاط اللي ما عندوش ثمن الحمد لله. وكنشكرك بزاف اخي نوردين سينا دائما وكذلك كتبع هذه الاوامر هذه من ديما كنعرفوك وشكرا لك ان شاء الله. شكرا اخي بارك الله فيك الله يحفظك شكرا بزاف. Alors on applaudit les deux arbitres. Franchement, toute la journée, c'est pas évident, c'est pas facile, bravo. Allah, c'est impeccable. Alors, vous avez tous été fair play. Franchement, c'était magnifique. On va la donner, celle-là qu'on a vu vraiment qu'ils étaient bien. C'est FC Utrecht de la Hollande. Allez, on applaudit Utrecht. Le responsable de Utrecht. Et c'est UTK. Troisième place. Voilà. Le capitaine de UTK. Capitaine Flamme, tu n'es pas. Franchement, c'était une bonne foulale. C'était un classico. Un derby classico, comme vous l'appelez. Donc c'était la Mimi. Deuxième la Mimi, c'est vous. Allez, Soufiane. C'est la Mimi 1. Voilà. Soufiane, capitaine, la Mimi 1. Deuxième. Et ils ont fait le premier tour. Deuxième tour sans encaisser. Hein.
La finale, la grande finale qui est organisée par Projet Foot, c'est la Mimi, c'est Hassan Boumelek. Voilà, la Mimi 1, la Mimi 2. Voilà, grande finale. Sartcom. Voilà, on fait une petite photo de famille. Allez, venez, la Mimi 1, la Mimi 2. On fait une photo de famille. Allez, viens. Allez. Voilà, je vous rappelle que Mohamed Ali, il a terminé 3e à la course aujourd'hui. Hein. Rentrez.